السلام عليكم يا حبايبي. النهارده هنعمل الحواوشي الاسكندراني في البيت مع بعض بكل سهولة. عندنا نص كوباية مية دافية نحط فيها معلقتين خميرة، معلقتين سكر، ونجيب كيلو دقيق نحط عليه معلقة بيكنج باودر ومعلقة ملح ونقلب كويس، وبعد كده نحط عليه 4 معالق زيت ونلم العجينة ونركنها على جنب. عندنا هنا نص كيلو لحمة، نحط عليهم بصلتين مفرومين ومعصورين من المية بتاعتهم، وعندنا هنا حوالي 4 معالق دهنة مبشورة، ومعلقتين بقدونس متقطعين، وقرنين فلفل اخضر برضو مفرومين، وبهارات حواوشي وفلفل اسمر وملح و7 بهارات، ومعلقة صغيرة توم باودر. ونقلبهم كويس كده، نسمغها كده في الكبة. حطوا اللايك يا حبايبي واشتركوا معايا في القناة. ودي جبنه شيدر برضو دي اختياري، وعندنا هنا طماطمتين تقطعيهم وتاخدي يعني تاخدي اللحم بتاعهم بس، بيدي طعم حلو للحواوشي، بيبقى جميل ما شاء الله. هنا عندنا احنا يعني فردنا العجينه، نفرد الرغيف كده، وبعد كده نحط فيه. انا عملت اللحمه كور كده عشان تبقى تسهل عليكي. لو عايزه تعمليه رغيف كامل ماشي، عايزه تعمليه نص زي انا ما بعمله كده وبيبقى اسهل واحسن في الاكل. طبعا احنا هنقفل العجين بتاعنا ونجيب صينيه ندهنها زيت ونحط فيها العجينه كده، نعمل الرغيف التاني وبعد كده ندهنه. دي ميه وزيت ندهنهم، ونحط عليهم سمسم وحبة البركة وندخلها فرن سخن متولع. انا ولعت الفرن وانا ببتدي ان انا افرد العجين. ايه رأيكم يا حبايبي؟ ده غدانا النهاردة. السلام عليكم.